عسلامة الناس الكل. اليوم باش نصلحو مع بعضنا ال problème هذايا. باهي، ننصحكم معناها تقراو خاطر l'énoncé طويل شوية هذايا، donc اقراوه وحدكم، هكا تبدا قابل ليها اللوطة موجود في الفيديو، وبعديك نتعداو لل solution. باهي، هنا هو ال problème شي يقولك عندك انت كابس هكايا، عندك 100 étage، 100 étage، وكل l'étage الاول فيه k parcs، الثاني فيه زوز، الثالث فيه ثلاثة، على كل étage i فيه i caps. هذوما كيفاش انت تعبي لهنا؟ par exemple هذا توصل لل un عبيتو، وبعديك الفاضل الكل شي تقسم لهنا équivalent على اثنين، بعديك هذاش تقسم هنا équivalent على اثنين، وهذاش تقسم هنا équivalent على اثنين. معناه كل واحد كي يوصل يتعبى كامل يفرغ شطر الزايد اللي فيه، اللي زايد الكل اللي فيه يفرغ شطر على اليمين وشطر على اليسار وانت ماشي. هذه شنو l'idée؟ يعني يفرغ ديما شطر على اليمين وشطر على اليسار وانت ماشي لين يوصل معناها لين يوصل يكملهم الكل. احنا عندنا 100 étage. باهي، لهنا واش يعطيك؟ يعطيك row column zéro indexed، معناها هذه row zéro، row un، row deux، وهذا cap column zéro، column zéro، column zéro، هذه column un، هذه un، هذه deux، انت ماشي zéro indexed. ويحب يعطيك يقول لك انا شنصب معناها في الكل من الفوق شنصب هذا ال poured مثلا واحد ولا اثنين ولا حتى مثلا هذه 10 puissance 10 انت قداش neuf ولا قداش. ويحب يقول لك اعطيني معناها ال cap هذا قداش ال pourcentage نتاعو مليان، est-ce que مليان كامل معناها تعبى كامل ويجم يكون معناها بالزايد، وينجم يكون ما تعباش كامل معناها تعبى شطر واللي ça dépend قداش pourcentage، واللي ينجم يكون تو ما وصلت له جمله ما تعباش، خاطر انا نعبي بالفوق وانا هابط، كل ما يفضل طرف نهبطه للي بعده. هذا شنو ال problème؟ به، لهنا ال solution نتاعو باش نخدموها بال simulation. معناها انا عندي poured، عندي مثلا عندي 500 تصبوا لهنا، باش نعمل انا نحط واحد لهنا واللي فضلوا نقسم شطر لنا وشطر لنا، بعدين كان نمشي ل l'étage هذايا شوف هذا قداش فيه، اذا كان اكثر من un نحط un واللي فضلوا نصب منه ونصب منه، هذا كيف كيف، اذا كان اكثر من un نصب لنا ونصب لنا، وين ماشي لي نوصل نكملهم الكل. اذا كان اقل من un راني نوقف ما عادش عندي. donc هذه باش نعملوها لهنا simulation juste للي صاير. اذا كان نسميه par exemple vecteur هو of course double، donc double نسميوها cap par exemple. باش نقولوا له cap de 100، خاطر باش نعملو simulation لل queries لل rows الكل معناها. donc انا باش نقولو cap de zéro point push back poured، معناها انا لهنا شو نقولو cap de zéro point push back poured، معناها راني انا هنا حطيت علول في ال zéro، حطيت ال poured الكل. بعديك باش نمشي توا int i égal zéro، باش نمشي بال étage بال étage، كل واحد اذا لقيت فاضل نصب في اللي بعده. int i égal zéro inférieur ou égal à query row، معناها زايد نكمل في اللي بعد، juste عشري بال query row، معناها ال query row نوصل لها نفرغ اذا كان فيها زايد نفرغه، وبعديك نكتب اللي يقعد لي اللي حاجتي بيه، معناها اللي ناش نرجعو i plus plus. باهي، donc نقول له cap de i point assign i plus deux virgule zéro. علاش i plus deux؟ على خاطر انا par exemple هنا cap de i plus un هذه علاش؟ على خاطر انا كل cap معناها indice i راهو فيه i plus un، ال ligne d'indice i فيها i plus un، معناها ال ligne zéro فيها واحد، ال ligne un فيها زوز وحيد، ال ligne deux فيها trois، وانتي ماشي، معناها كل ligne i فيها i plus un cap. donc علاش انا عملت i plus deux؟ خاطر هي ligne i plus un، donc فيها i plus deux cap. donc نمشي for int j égal zéro، j inférieur شني j égal zéro، j inférieur ou égal i، j plus plus. معناها تو باش نمشي ال caps الكل اللي نلقاه زايد نفرغ شطر على اليمين وشطر على اليسار. donc شو نقول هنا؟ double i égal zéro. به، if donc احنا لهنا اش عندنا؟ donc supposez احنا لهنا هكا، هذه نجمو نكتبوها بال façon هذه، نقولوا عندنا هذا ال cap لنا، بعديك هذا ال cap لنا و cap لنا، بعد هذا cap لنا و cap لنا و cap لنا. نجم نكتبها هذاش مش يصب اللي في نفس ال j نتاعو وفي ال j plus un، هذايا وين يصب؟ في نفس ال j نتاعو وال j plus un. هذايا وين يصب؟ في نفس ال j نتاعو وال j plus un. donc ديما تصب في ال j، j plus un، j، j plus un، j، j plus un. donc même pas نستحقو، I think ما نسحقوش اصلا ال if هذيا. donc double i شو نقول له؟ égal max entre zéro virgule. على ال cap de i de j moins 1. هذه ايش عملت لهنا؟ قلت له max اذا كان cap de i de j inférieur على 1، هذه ايش تعطي؟ zéro. معناها هنا راني مش نوصلوا اللي بعده باش يكون zéro. اذا كان الاب cap de i de j اكبر من 1، اللي فاضل اللي هو باش يكون هنا في ال y اللي باش يفضل لي، هذا مش نفرقوا شطر بشطر. Donc نقول له هنا cap de i plus 1 de j plus égal à 0,5 fois y و cap de i plus 1 de j plus 1 plus égal 0,5 fois y و cap de i de j moins égal à y. معنى هذا ال y انا اللي مشي يتنحى. اذا كان اكبر من 1، راني شو نزيدو لهنا شو يكون différent zéro، نزيدو شطر منا شطر منا وبعديك نحي من هوني. Donc في الاخر نقول له return direct query cap de query row de query class. معناها عملنا simulation. Expected شنو الفزة؟ ثم حاجة ناقصة فسخت. Y égale max 0.0، خليها. خاطر هنا هذيا int و double ما ينجمش يعمل ال max بيناتهم. Runtime error on address stack overflow. نعملها 101 على خاطر عندنا 101. انا حاجتي بال plus 1، معناها نخدم على ال plus 1 عاش نوصل اخر row باش نزيدها ال plus 1. C'est bon, accepté، تعدى. ان شاء الله تكون نفعتكم ال solution. نتلاقاو ان شاء الله في ال problème الجاي. بسلامة.